نستخدمها. بعض الفاكتورز اللي ممكن تسوي لنا انفلونسنج على الريزلت بالنسبه للتوكسيستي تيست. قبل أن ناخذ هذه التفاصيل راح ندخل على كم hints أو topics أو introduction. non-cellular compartments طبعا لكل تيست لازم أكو ميديا حتى تشتغل به، يعني سواء كانت blood, serum, urine. non-cellular compartments البلازما or serum and urine biochemical components are important indicators of overall human health and can be used in conjunction with other parameters to investigate the toxicity of drugs and chemicals. طبعا هنا الفكرة انه يقول لك احنا نستخدم عدة انواع من الميديا اللي ممكن نفحص بها التوكسيكولوجي اسبيكتس، منها البلازما، منها السيرم، منها البلاد، منها اليورين. لكن راح نشوف انه باغلب الحالات خصوصا بالكواليتيف تيست اللي راح نشوفها بعدين، انه نشوف انه اليورين هو the most نقول useful media or test media اللي ممكن يشتغلون عليه في هذه الحالة. اكو ملاحظة انه التوكسيكولوجي سكرينينج يمتى نستخدمها، او هي شنو هي التوكسيكولوجي سكرينينج؟ التوكسيكولوجي سكرينينج او ما يصطلح عليه التوكسيستي تيست، هذه عبارة عن تيست يستخدموها لمعرفة التايب والاماونت اوف suspected substances، او سواء كانت توكسين، سواء كانت drugs، سواء كانت chemicals. ممكن يكون البيشنت suspected to have toxicity with، مثلا كان يكون ماخذ فد overdose drug معين او abusing some drugs، او مثلا صار له يعني accidental intoxication with some chemicals or drugs. ولذلك هذه toxicity screening يستخدمون في هذه الحالات. زين في اي يعني شنو هي الانديكيشن او شنو هي الكرايتيريا اللي ممكن استخدم بها التوكسيستي سكرين؟ طبعا التوكسيستي سكرين نستخدمها في بعض الحالات يعني اللي ممكن تظهر على الشخص علامات معينه حتى يعني تدفعنا حتى نعمل التوكسيستي سكرين، او ما يصطلح عليه انه ممكن يكون patient suspected to have overdose or abusing some drugs، او ممكن في بعض الحالات suicidal patient اللي هو الهيستوري is generally unreliable or in the unresponsive patient. طبعا هذه واحده من الكرايتيريا، يعني يكون patient comatose patient او يكون unconscious او يكون بعض الحالات من suicidal attempts ما عنده هيستوري، ما عنده كمبانيون حتى يشرح لنا الهيستوري بالنسبه للحاله. فبالتالي هنا الفيزيشن او كلينيشن gain further clues حتى يحصل بعض يعني الديتيلز عن الموضوع، حتى بالتالي ايضا راح تدخل في عمليه التريتمنت والبروتوكول اوف مانجمنت. لازم حتى نشتغل صح ولازم نعرف الايتيولوجي وبعدين ننتقل حتى نسوي المانجمنت بلان. فحتى نعرف نتكون عندنا فكره واضحه عن الايتيولوجي عن الكوز، زين لازم نعرف هذه الديتيلز، وخصوصا بالريسبونسيف بيشنت او الكوماتوز بيشنت او بعض البيشنت اللي تظهر عليهم هذه ساين سيمبتومز، كان يكون mental disturbances، كان يكون confusion، delirium. فهذه الساينز او السيمبتومز اللي تظهر على البيشنت ممكن توحي لنا او تعطينا فكره انه البيشنت ممكن abusing some drugs، كان يكون CNS manipulating drugs مثلا tricyclic antidepressants، الهيبنوتكس او غيرها، او ممكن abusing some cocaines، heroines، بعض opioid analgesics، او ممكن ايضا توحي لنا انه البيشنت ممكن يعاني من overdose of some drugs، مثلا chest pain، palpitation، heart rate، ممكن يكون overdose accidental overdose with some نقول cardiac drugs. فبالتالي هذه الكرايتيريا هاي symptoms اذا ظهرت على البيشنت ممكن ايضا تكون عندنا فد تريجر حتى نشتغل او نسوي التوكسيكولوجي سكرين. Drug screens are used in the acute ingestions, the most common of which is qualitative urine screen. طبعا عندنا نوعين من التوكسيستي سكرين، اكو qualitative واكو quantitative. الqualitative تعتمد على
يعني الاوتكم مالتها كواليتيتيف، تعتمد على يعني نقول النوعيه، شنو راح يظهر. زين، كان يكون بوزيتيف نيجاتيف. اما بالنسبه للكوانتيتيف تعتمد على الكميه، يعني هنا في هذه الحاله راح نحدد كونسنتريشن مال هذه السبستانس. مثلا كان يكون الكونسنتريشن هذا الشخص قد ماخذ كحول مثلا، او ممكن ماخذ certain يعني ستيمولنت او وات ايفر. ولذلك تظهر عندنا هذه التايبس اوف توكسيستي سكرينينج. لكن المشهور غالبا اللي يستخدم بسرعه يعني تبعا لسرعه انجازه وسهولته هي الكواليتيف يورين سكرينينج، وخصوصا هذه اللي يستخدموها باللابس اللي يسموها الستريبس. هذه تعتمد على الميكانيزم مالتها، تعتمد على النيورولوجيكال رياكشنز. فهذه الستريبس ممكن تعطينا نتيجه يعني سريعه جدا من خلال يكون الميديا مالتها اليورين. هاي يسمونها كواليتيف، تعطي تغير باللون مثلا، تعطي يعني اذا كان تغير باللون يعني يكون مدعاته يكون بوزيتيف او نيجاتيف، فهذه يسمونها الكواليتيف تيست. لكن الكوانتيتيف تيست راح تاخذ اجهزه اكثر تعقيدا وتحسب الكونسنتريشن مالت الاماونت او السسبكتد اماونت او toxin or drug, whatever. If a toxin is known, the quantitative drug screen may be used to confirm the exact amount present. طبعا هنا بهذه الحالة ال quantitative test دائما تستخدم حتى تحدد لنا the exact amount، أو يسمونه confirmative test. زين، يعني إذا بلشنا إنه نشك في هذا الشخص يكون عنده suspected to have مثلا overdose of alcohol or overdose of certain benzodiazepines or tricyclic antidepressants أو amphetamines، هذه حتى يعني بالكواليتيف تيست تعطينا إذا موجودة أو لا. لكن حتى نكون أكثر يعني accurate نستخدم الكوانتيتيف تيست اللي راح تحدد لنا حتى الكونسنتريشن مال هذه المادة. فإذا نريد نحصل على نتائج أكثر accuracy راح نتجه للكوانتيتيف تيست اللي تعطينا الاكزاكت اماونت اوف ذيس سسبكتد سبستانس. طبعا هنا اكو نقطه انه اللابس اكو انستيتيوت بالنسبه لل toxicity test result. بالنسبه للquantitative test والqualitative test, although the urine drug screens may be vary by institution, they may include amphetamines, barbiturates, benzodiazepines, cocaine, opiates, ماريجوانا and tricyclic antidepressants. هذا هنا يوضح لك اغلب المواد اللي يعني يحطونها كجايد لاين يستخدمون بها التوكسيستي سكرين. طبعا هذه تختلف من انستيتيوت او من لاب الى اخر. طبعا اكو لابس عالميه، اكو بويزن سنترز. زين، هذه البويزن سنترز عندها جايد لاينز انه هي تعتبر انه عندها الفحوصات مال هذه المواد اللي ممكن تسوي لها توكسيستي سكرينينج. لكن بعض يعني البويزنج سنترز العالميه الاخرى ممكن تضيف على هذه المواد وممكن تكون اقل. فلذلك راح تشوف انه هذه توكسيستي سكرينينج ما راح تكون يعني نفسها في البويزنج سنترز يعني وورلد وايد، لكن تختلف من بويزنج سنتر الى اخر حسب هم الجايد لاين ماشيين عليه. لكن بالمجمل البرنسبل 1 يعني اللي يشتغلون عليه اللي تلقاه في كل البويزنج سنترز هم هذه الدراجز اللي هي الامفيتامينز، الباربيتوريت، بنزودايزبينز، الكوكين، هيروين، ماريجوانا، ترايسايكليك انتيديبريسنت، يضيفوا لها ايضا الالكحول. all of these يعني تكون هي البرنسبل substances اللي ممكن يسوي لها urine toxicity screening. Urine screens are not considered comprehensive, therefore the presence of additional agents should be tested. طبعا واحدة من البيتفولز أو النقاط المأخوذة على اليورين سكرين تيست هي أن تكون مو شاملة، لا يعني ما راح تحصل لك أو ممكن تعطينا يعني السبيكتروم الواسع حتى نفحص بكل المواد. لذلك يعني بعض السبستانسز مثلا إذا جينا نسوي تيست أو سكرينينج تيست لبعض analgesics مثلا non-steroidal analgesics او الاوبيويد analgesics. فاذا انا اريد اسوي لبعض هذه الاوبيويد analgesics toxicity screening، اكو بعض الاوبيويد analgesics تكون in combination with certain substances كان يكون الاستامينوفين
والسالسيليت، بالاضافه الى انه الاستامينوفين والسالسيليت ايضا يصير بها اوفر دوز، يعني هواي كيسز خصوصا باليونايتد ستيت يصير بها accidental overdose or abusing sometimes، بسبب انه هاي واحده من الاو تي سي دراجز، لذلك تكون متاحه في اغلب السوبر ماركت، يعني beyond the pharmacies، فبالتالي don't need to be prescribed by physicians، لذلك يستخدموها البيشنتس بكثره، وبالتالي تكون يعني high incidence of toxicity case خصوصا بالاستامينوفين، يعني high يعني percentage of liver necrosis خصوصا باليو اس. فلذلك بعض الحالات انه ممكن تعطينا يعني inaccurate results بسبب انه ممكن هذه التست ما موجود بها هذه السبستانس. The toxin may be evaluated مثل ما قلنا qualitatively or quantitatively. مثل ما قلنا qualitative analysis provides information about the nature of toxin. But quantitative analysis gives information about the chemistry of the toxins and their concentration. إذا الفرق إنه هذا يعطيك هذه السبستانس موجودة أو لا، أما الآخر يعطيك السبستانس قد الكمية الموجودة بالسامبل. Non-specific instrumental analysis such as the colorimetric and UV visible spectrophotometric analysis may be used for qualitative analysis of toxins. يعني بحالة الكواليتيف أكثر الانسترومنتس اللي يستخدموه هي UV spectrophotometry، هذه يعني أكثر الانسترومنتس اللي يستخدمون بها بالكواليتيف. لكن بالكوانتيتيف راح تكون المسألة أدق وأعمق، فراح تلقى تكنيكس أكثر دقة مثل الانفراريد سبكتروسكوبي، جاز كروماتوغرافي، هاي بريشر ليكويد كروماتوغرافي اللي هو يسمونه HPLC، الجي سي اللي هو جاز كروماتوغرافي، الاميونو اساي ايضا واحده من البرنسبل تكنيكس اللي يستخدموها بالكوانتيتيف تيست، سبيشال بالنسبه للامبلوي تيستنج سكرينينج اللي هي هناك في يعني الورلد وايد بالعالم المتطور هناك يسوون assessment للemployees إذا كانوا suspected to have abusing some materials، فبيسوون periodic examination أو periodic testing بالنسبة سواء كانوا abusing alcohols or using some narcotic analgesics or whatever of chemicals that outlines. فلذلك يستخدمون أكثر شيء بهذه الحالات اللي هم الimmunoassay. احنا بعد هذه الانترودكشن عرفنا انه التوكسيتي سكرينينج شنو هي، عرفنا هي شنو انواعها، وعرفنا لمتى نستخدمها وفي اي حاله نستخدمها. ننتقل لانواع اللاب اسسمنت بالتوكسيتي سكرينينج. طبعا اللاب اسسمنت هي تختلف حسب البيربس اللي يعني نشتغل عليه. مثلا اكو بعض اللاب اسسمنت intended for monitoring، زين، مثل الليفلز اوف سم دراجز، خصوصا الدراجز اللي تكون يعني هايلي سايد افكت خصوصا بالكومبرومايز بيشنت، مثل الجنتامايسين ليفلز. نعرف انه الجنتامايسين واحده من الدراجز اللي ممكن تسوي رينال توكسيسيتي، فبالتالي الاشخاص اللي عندهم يعني profound infections يحتاجون highly dosing gentamicin، فهذه الكيسز تحتاج ان نسوي مونيتورنج الليفلز اوف gentamicin، تحتاج بريسيشن، تحتاج دقه. او ممكن بعض اللاب اسسمنت intended for screening اللي هو هذا موضوعنا اللي requires sensitivity، مثل الemployee drug test اللي حكينا عنها. الموظفين في بعض الشركات العالميه يكون واحده من الستاندردز او الريكوايرمنت for hiring حتى يوظفوه انه يسوي periodic test لبعض السبستانس اللي حكينا عنها بالبدايه، اللي هي الامفيتامينز، الباربيتوريت او whatever the drugs that outlined for them. لذلك هذه intended for screening، مجرد انه نشوف هذا البيشنت عنده او هذا السسبكتد بيرسون عنده او لا. اما النقطه الاولى فور مونيتورنج، الراقب الليفل مالت هذا الدرج سواء اذا كان بزياده او بنقصان. النوع الثالث من اللاب اسسمنت هو دايجنوستيك.
diagnostic اللي هو ايضا نستخدم بالتوكسيستي سكرينينج اللي نعرف انه هذا البيرسون have this suspected substance or not. زين، اللي هي تحتاج specificity يعني positive negative. فهذه اللاب اسسمنت يعني بالنسبه للسكرين دايجنوستيك ايضا راح تاثر لنا كثير على المانجمنت بلان. فمثل ما راح تشوفون ايضا تسلسل المواضيع بالنظري او العملي، راح تشوفون من ضمن المانجمنت بلان لازم اكو الدايجنوستيك تولز. الدايجنوستيك تولز اللي راح تعتمد عليها كانت تكون لاب اسسمنت، بايوكيميكال بارامترز، راديوجرافيك ايميجينج بارامترز، بالاضافه الى الفيزيكال اكزامينيشن. ما ممكن انه تعتمد بس على الفيزيكال اكزامينيشن واحده او الساينس سيمبتومز وحدها، لازم تحصل على further clues about these cases باستخدام هذه السكرينينج ميثودز. هنا هذا التيبلز يوضح لنا التيستنج ميثودز اللي هي التيستنج ميثودز نقول البرايمري والسكندري، او نقول تيستنج ميثود اللي نحتاجها بالكواليتيف تيست اللي هي السبكتروفوتومتريك اناليسيس، اللي هي الكيميكال سبوت تيست اللي نحتاجها بالكواليتيف تيست، وبعضها ايضا بالكوانتيتيف تيست. هنا هذا الجدول يوضح لنا السنسيتيفيتي والسبيسيفيتي بالنسبه لهذه التيست، قد تكون دقيقه هذه التيست حتى ممكن نختار بيناتها. مثلا الكيميكال سبوت تيست يكون السنسيتيفيتي والسبيسيفيتي مالته 1 بلس مقارنه بالجاز كروماتوجرافي اللي يكون 3 بلس. هذه معناها شنو؟ انه الكيميكال سبوت تيست اذا احتاج انه اعرف انه فقط هذا بوزيتيف نيجاتيف ممكن استخدم كيميكال سبوت تيست، لكن اذا اريد اكثر اكيورسي كونفيرماتيف تيست احتاجه يكون دقيق بحيث احصل حتى على الكونسنتريشن، لا اتجه للجاز كروماتوجرافي اللي يكون اعلى، اللي هو nowadays الجاز كروماتوجرافي يستخدموه بكل المختبرات وبكل التوكسيكولوجي سكرينينج، يكون highly recommended for confirmative test. يستخدمون بالبدايه يستخدمون الكيميكال او الكواليتيف تيست حتى نحدد اذا كان هذا البيشنت او البيرسون have suspected abusing some substances سواء موجوده او لا. بعدين ننتقل للconfirmative تيست اللي هو الجاز كروماتوجرافي. طبعا راح ناخذ فكره عن بعض هذه التيستات اللي هو الكيميكال سبوت تيست، هاي تستخدم for qualitative analysis. راح يكون الاوتكم مالتها الريزلت عباره عن formation of spots او يعني chemical spots او يعني colored reaction spot، يعني تبين بتشينج بالكلر. الميكانيزم مالته identifies the chemical reactivity between the drug and specific reagent. اكو suspected chemical or drug or toxin or substance راح تتفاعل مع specific reagent، راح ينطينا فد certain change سواء بالكلر او formation of certain spots. هذا يستخدموه بالquick detection of single substance. هذا يعني مشابه الى حد ما التشينج بالكلر ستريبس اللي يستخدموه بالاوردينري لابس. مثال عليه الفيريك كلورايد تيست for aspirin and also for phenothiazines. الفيريك كلورايد تيست طبعا يعني هو كفيريك كلورايد اللي هو الرياجنت، ممكن نستخدمه بالاسبرين او ممكن نستخدمه في الفينوثايزين اذا تخلي السامبل بفيريك كلورايد، واذا كان باسبرين او فينوثايزين ممكن يسوي لنا فد سبوت فورميشن، ممكن دلاله على انه هذا السامبل بموجود اسبرين او بموجود فينوثايزين. لكن هذا التست يكون يعني very simple، نستخدمه for quick detection يعني qualitative test. ايضا spectrophotometric test converts target strengths into identifiable ultraviolet absorbing compounds. طبعا الchemical substance toxin drugs whatever راح يتحول الى absorbable UV light substance، وبالتالي راح يقيسون الابزوربنس. فاذا عندهم في تشارتس معينه وكل سبستانس لها قيمه معينه من الابزوربنس، فيشوفون كذا معين الابزوربنس في هذا كذا رينج اذا معناه هذه الماده، وبكذا رينج اذا معناه هذه الماده. يعني مثلا
كمثال مثلا البنزودايزبين تمتص في ابزوربس معينه مقدار معين، بينما الامفيتامينز يكون الابزوربس مالته في كذا، وبالتالي هذه الفريمز، هذه الفاليوز هي تكون representative زي خصوصا بالكربون مونوكسيد توكسيستي. ننتقل للتيستات اللي دائما يستخدموه بالكوانتيتيف تيست اللي هي الاميونواسيز والجروماتوجرافيك تيست. الاميونواسيز الميكانيزم مالتها هي لها وايد ابلكيشن use drug specific antibodies to identify toxic antigens. اذا البرنسبل مالت هذا التيست انه يكون انتيجين انتي بودي رياكشن. الانتيجين هو الدراج او السسبكتد سبستانس، والانتي بوديز هي اللي يسمونها الانتي بوديز فيجواليزنج سبستانس. يصير بيناتهم انتيجين انتي بودي رياكشن، بالتالي راح يظهر هذا الكومبلكس الانتيجين انتي بودي كومبلكس يظهر، وبالتالي راح يقيسون الكونسنتريشن مالته او الفيجواليزيشن مالته. واحده من مساوئ هذه التيستات انه يصير بها كروس رياكتيفيتي. الكروس رياكتيفيتي هو انه ممكن هذا الانتي بوديز يشتغل على اكثر من انتيجين، بسبب انه ممكن هذا الانتي بوديز راح يرتبط ويا certain chemical group، فبالتالي راح يرتبط ويا هذه الكيميكال جروب اللي موجوده باي كيميكال ستراكشر. ممكن بعض السبستانسز او الدراجز او الكيميكالز تتشابه بالكيميكال ستراكشر، فبالتالي ممكن تظهر هذه الكروس رياكتيفيتي، وبالتالي راح تاثر على النتائج. مثلا الكروس رياكتنج جروبس antigens often yield a false positive or screening immunoassays. راح تعطينا مثلا شخص مثلا ماخذ على الافيدرين والميثامفيتامين، شخص ماخذ من مشتقات الافيدرين، فبالتالي من يجي يفحص للانفيتامين راح يطلع انفيتامين بوزيتيف، هاي يسمونه فولس بوزيتيف لانه ما ماخذ ميثامفيتامين. فبسبب انه الافيدرين الى كروس رياكتيفيتي ويا الميثامفيتامين فراح يطلع بوزيتيف هذا التيست. هاي واحده من البيتفولز او يعني الديسادفانتجز اوف ذيس تيست اللي كروس رياكتيفيتي اللي تقلل من السبيسيفيتي مالتها. فهنا بهذه الحاله راح يعني يحتاجون مور كونفيرماتيف تيست اللي راح نحكي عليها لاحقا. اغلب الاحيان مثل ما قلنا الاميونواسيز يستخدموها بالامبلوي دراج تيستينج. الامبلوي دراج تيستينج اللي يستخدموها في عمليه البريودك تيستينج للموظفين الموجودين في الشركات وفي المؤسسات العالميه، لكن بسبب هذه الكروس رياكتيفيتي يعني nowadays قل استخدامها، صار بها rapid turn around. الكروماتوجرافيك assays اللي هي البرنسبل 1 بالكواليتيف تيست كوانتيتيف تيست العفو. الكروماتوجرافيك تيست طبعا بها عده انواع مثل الثين لاير كروماتوجرافي PLC والHPLC والجاز كروماتوجرافي والجاز كروماتوجرافي ماس سبكترال فوتومتري. طبعا الادق يعني نقول باثوي او ادق انسترومنت حتى نحصل على نتائج تكون مور اكيوريت اللي هو الجاز كروماتوجرافي بوجود ايضا الماس سبكترومتري او الجاز كروماتوجرافي بالدرجه الاقل. يجي وراهم الHPLC اللي هو هاي بريشر ليكويد كروماتوجرافي. طبعا كل واحده من عندهم يعني برنسبل معين، يعني مو شغلنا نشتغل على البرنسبل حاليا بالنسبه هاي الميثود، بغض بالاكثر انه نحتاج انه نعرف عنها في hints. مثلا thin layer chromatography drugs are spotted and coated on top plates then coated with silica gels. هذه بالنسبه لل PLC. ال HPLC separated بliquid phase و ايضا two phases liquid phase with solid phase، وبالتالي liquid phase substance will packed in the columns under pressure، وبالتالي يشوفون
البريشر ديفرنس، وبالتالي ممكن يسوون سيبريشن السبستانس، وحتى ايضا يحددون التايب اوف سبستانس، ممكن الكونسنتريشن. بالنسبه للغاز chromatography, drugs are extracted as gases at specific temperature then detected. يعني راح يسوون استخلاص الكيميكال سبستانس او الدراجز او التوكسين على شكل غاز، وبعدين يسوون له ديتكشن. والنقطة الأساسية اللي هو الجي سي ماس أو الغاز كروماتوجرافي الماس سبكترومتري، اللي راح يكون most sensitive most specific، راح يعني يعطينا most accurate result. هذه يستخدموها أكثر بالأوبيويد والأمفيتامين confirmative test بسبب دقتها العالية، وبسبب إنه يعني الأوبيويد والأمفيتامين سكرينينج تيست راح تكون more serious، فيستخدمون الجي سي ماس techniques حتى ينطون confirmative test for these situations. بعد ما أخذنا فكرة عن التستات وأنواع التستات وإلما تستخدم بها situation، أكو بعض التوبكس اللي ممكن تضاف في عملية التستينج خصوصا بالتوكسيكولوجي، اللي هو الانايون جاب. الانايون جاب والاوزمولار جاب. الانايون جاب هو بصورة بسيطة هو الديفرنس بين الكاتايونز والانايونز. الكاتايونز اللي هم البوتاسيوم والصوديوم، والانايونز اللي هم الكلورايد و الكلورايد وكذلك الصوديوم بايكارب او عفوا البايكربونات. الانايون جاب ينطينا basic metabolic panel from all the poison patients generally recommended. طبعا واحده من البارامترز اللي تكون دائما موجوده بال يعني جايد لاين حتى بالنسبه للintoxicated patient هي الانايون جاب. When low serum bicarbonate is discovered on a metabolic panel, the physicians should determine if an elevated anion gap exists. Then the normal range for this anion gap is accepted to be 8 to 16 milliequivalent per liter. طبعا هذا normal range. Visually speaking, an increase in the anion gap beyond the accepted normal range combined by metabolic acidosis represent an increase in unmeasured endogenous lactate or exogenous salicylate anions. هنا فهمنا الفكرة إنه الانيون جاب تستخدم بعض السيتويشن اللي يصير بها metabolic disturbances خصوصا metabolic acidosis. فاللي دائما ما يصاحب بعض الانتوكسيكيشن certain substances خاصة السالسيليت، ممكن بعض السبستانس اللي ممكن اللي يسوي ionic disturbances، بعض التوكسين يسوون ionic disturbances، فنحتاج الانيون جاب ايضا في هذه السيتويشن. الاوزمولار جاب ايضا هو السيرم اوزمولار جاب is common laboratory test that may be useful when evaluating poison patients. This test most often discounts the context of evaluating patients suspected of toxic alcohol. الأوزمولار جاب دائما توجد بالجايدلاينز إذا كانت patient suspected to have alcohol consumption، يعني إذا كان شاكين بأنه متناول الكحول أو أي مشتقات الكحول فيستخدمون الأوزمولار جاب. مثال عليها الأثيلين glycol, methanol, isopropanol intoxication. Though this test may have utility in such situation, it has many pitfalls and limitations. أيضا ببعض disadvantages. The osmolar gap should be used with caution as an adjunct to clinical decision making and not as the primary determinant to rule out toxic alcohol. طبعا من يجي لنا شخص suspected to have toxicity with alcohol، يعني احنا ما عندنا confirmation انه هو ممكن. طبعا nowadays قاموا يستخدمون techniques يكون يعني اكثر accurate، ممكن يقيسون مستوى الكحول من خلال respiration، ممكن بعض الانسترومنتس، لكن نحكي على البرنسبلز biochemical parameters اللي يستخدمونها يعني for long decades، اللي هو واحدة من الأوزمولار جاب. الأوزمولار جاب بسبب إنه عنده بعض الكروس رياكتيفيتي فما
ما ممكن نعتمد عليه ك يعني distinctive parameter أو accurate parameter أو principal parameter حتى نقول هذا البيشنت ماخذ كحول أو لا. فممكن يكون شيء مساعد، لكن كشيء principal لا، ما ممكن نستخدم هذه التولز كprincipal tool حتى نحدد إنه البيشنت أو suspected person have alcohol consumption or not. The normal osmolar gap should be interpreted with caution. A negative study may in fact not rule out the presence of such ingestion. طبعا احنا اللي حكينا عنه انه عنده many pitfalls, many cross reactivity، فممكن حتى النيجاتيف ريزلت ممكن تكون false negative. يعني النيجاتيف ريزلت اذا ظهرت يعني الاوزمولار جاب تيست ما ممكن تنفي انه الشخص ماخذ الكحول. ممكن يكون ماخذ الكحول بس هذا التيست تكون السنسيتيفيتي مالته قليله، فبالتالي ممكن يطلع لي نيجاتيف بينما الشخص يكون positive. As with many tests or any test results, this test results must be interpreted with the context of clinical presentation. طبعا هذه قاعده انه شكو نتيجه من السكرينينج، بنحكي عن التوكسيكولوجي كونسبت، اي result بالنسبه للتوكسيكولوجي سكرينينج لازم تكون connected with the clinical presentation، يعني with the signs and symptoms. لازم انت تربطها بالsigns والsymptoms حتى تكون يعني more provisional, more accurate results. هنا بعض السيتويشن اللي ممكن تسوي لنا زياده بالاوزمولار جاب مثل الايثانول، اسيتون، اثيلين ايثر. طبعا هاي دائما هاي الكيميكالز اكسيدنتال او ممكن suicidal attempt conception. ethylene glycol, glycerol, INH, isopropanol, mannitol, methanol, osmotic contrast dyes, all of these substances ممكن راح يطلع لنا زياده او تسبب لنا زياده بالاوزمولار جاب. بعد ما اخذنا عن البايوكيميكال بارامترز او تيستينج سبستانس باي توكسيستي سكرينينج، مو فقط بالبايوكيميكال لاب تيستينج او سكرينينج، لا ممكن ايضا نستخدم بعض الراديوغرافيك اسسمنت ايضا في بعض السيتويشن. يعني بعض التوكسيك سبستانس ممكن تسوي لنا يعني bone deformation changes، بعضها induce skeletal changes، بعضها ايضا نستخدم مثلا chest x-ray finding in poisoning، بعضها ممكن خصوصا بالopioid analgesics او الكوكايين، خصوصا هذول البيكرز اللي swallowing the cocaine حتى يهربوه بالبخارات. فهذه ما تكتشف الا بالابدومينال اكس راي، يشوفون راديو اوباك سلاج موجوده في الابدومين، هذه تكتشف بالابدومينال اكس راي او ابدومينال الترا ساوند. فبالتالي هذه ممكن تكون واحده من الديتكتيف تيست. ايضا البرين سي تي فايندينجز ان بويزنينج ايضا جدا مفيد. بعض التيست يعني بعض السبستانس مثل الكوكايين اللي واحده من الديستنكتيف فيتشر مالته يسبب لنا intracrine pressure increase and intracrine hemorrhage. فهذه ما ممكن تكتشف الا يعني بوجود هذه الراديوغرافيك اسسمنت كالبرين سي تي حتى نشوف انه ممكن تكون في distinctive feature the presence of these substances. اخيرا عندنا يعني مثال على الكيس ريفيو. طبعا راح تشوفون بالمختبرات الجايه ان شاء الله انه عندنا احنا كلينيكال توكسيكولوجي. كل هذه الداتا اللي نعرضها وكل هذه انفورميشن راح تكون بشكل كلينيكال كيسز. هذه الكلينيكال كيسز اللي هي راح تجيك بالكوزز بالامتحان، فلازم نرتب مثلا نقول نسيت امورنا على انه دائما شلون نفتهم الكيس. الكيس عباره عن يعني مساله بيها معطيات وبيها مطلوب. المعطيات راح يعطيك كل الانفورميشن اللي يعني يريد يعطيها واللي لها علاقه بالدايجنوسيس والمانجمنت، وبالتالي راح يريد من عندك هذه المطالب.
هنا بالنسبه لنا هذا فد كيس بسيطه حتى تشوفون شلون يتعامل ويا الكيسز. زين الكيس انه 53-year-old man منطيك الويت مالته والهايت arrives to the ED طبعا emergency department confused and disoriented. إذا واحدة من النقاط اللي نلاحظها إنه confused disoriented إنه ما يقدر يحكي شنو بي by himself. هاي واحد. اثنين إنه قلنا واحدة من العلامات اللي ممكن نستخدم بها السكرين تيست اللي هو يكون patient confused and disoriented. He is unable to provide any information مثل ما قلنا about his condition or medical history. The vital signs are as follows: blood pressure decrease, the heart rate increase, the pulse rate or the respiratory rate العفو 28 beats per minute. On physical examination, an unmarked pill bottle is found in his pocket. طبعا كانت عنده قنينة دواء أو قنينة حبوب للدواء بدون أي ليبل. باقي بها حبايتين. 2 tablets remain and possible drug overdose is suspected. إذن ممكن البيشنت أو suspected person عنده possible drug overdose. Which is the most appropriate to do first for this patient? Send a quantitative urine drug screen, stabilize the patient's airways, breathing, circulation, order a coma cocktail, try to identify the tablets and drug database. طبعا من يجيك كل سؤال لازم انت تجي للخيارات وتشوف كل خيار يعني ايش قد connected with the information above. مثلا send a quantitative urine drug screen. هل ان البيشنت الى القدره انه هو ان يعني تقريبا disoriented يعني confused ما له القدره انه يعطي information فكيف انه تطلب منه quantitative urine drug screen؟ اذا هو البيشنت عنده emergency case فانا بهذه الحاله ما اقدر اطلب منه انه يسوي لي quantitative drug. فاذا هذا الخيار مستبعد. الخيار الثاني stabilize the patient's airway breathing circulation. طبعا هذا الخيار هو الجواب الصحيح بسبب انه هذا الخيار هو the first point in any management protocols. Any case خصوصا emergency cases تجيك انت كفارماسيست او كتوكسيكولوجيست او كفيزيشن بالemergency wards. هاي من تجيك الكيس emergency لازم بالبدايه تسوي stabilization للبيشنت. زين بعدين تبحث عن الكوزيتيف ايجنت مهما يكون الحاله لازم تسوي له stabilization سواء مثلا هسه بالنسبه للبيشنت عنده circulation disturbances عنده blood pressure مالته عنده heart rate مالته عنده ايضا respiratory او breathing problems عنده respiratory rate عاليه. كذلك ايضا بهذه الحاله لازم تسوي stabilization هاي البارامتر حتى تنتقل بعدين تعرف الكوزيتيف ايجنت. فيكون الخيار هو هذا قبل لا تسوي اي شيء. دائما من يجيك يعني clinical cases ممكن ينطوك اكثر من خيار يكون قريب من بعض لكن تستخدم most يعني ال priority for the most one يعني اكثر شيء اولويه على نقول مثلا الاهم ثم المهم. فبالتالي راح يعني ننتقل للشيء الاساسي اللي هو نحافظ على البيشنت ستابلايز بعدين ننتقل للكوزيتيف ايجنت. طبعا هنا اوردر اكوما كوكتيل. الكوما كوكتيل مثل ما راح تشوفون ايضا بالنظري او كذلك يفصلوا بالنظري. الكوما كوكتيل عباره عن بعض السبستانسز ينطوها للبيشنت with coma. كان يكون البي 6 كان يكون بعض السبستانسز ويا المانيتول. فهذه او الجلوكوز سلاين هذه ينطوها بالحاله البيشنت يكون عنده كوما ينطون يعني كوكتيل اوف 3 سبستانسز. هذه ينطوها بحاله البيشنت اللي يكون طبعا with كوما. هذه ينطوا يعني ايضا الكوما لها سكيل او جريدز مثلا كوما سكيل 1 2 3 4 5.
طبعا هاي تختلف يعني حسب السكيل وحسب الجريد. مثلا بالجريد 1 يستخدمون فد كذا معين، من تبدا من جريد 3 الى جريد 5 يستخدمون فد بروتوكول معين. Try to identify the tablets in the drug database. طبعا هذا الخيار يكون يعني مستبعد، لأن أنت البيشنت راح يكون in emergency state، فبالتالي ما راح يعني تروح تتابع، خصوصا إنه هو بدون ليبل، فما راح تعرف إنه يعني تبذل جهد ووقت حتى تعرف نوع التابلت شنو. فيكون الخيار الأصح إنه هو supplies the patient airway breathing and circulation. بعدها راح نسوي السكرينينج، تيست سكرينينج. إذا نريد نرتب بالبرايورتيز، أول مرة نسوي stabilize the patient، بعدين ننتقل إلى التوكسيستي سكرينينج. هنا راح ننتهي مختبرنا. أتمنى أن أكون ما أطلت عليكم، وشكرا جزيلا لكم. طبعا الأسبوع الجاي راح نلتقي بالمختبر اللي هو بالقاعة بالمعمل الدواعي. حبيت أنبهكم أنه الأسبوع الجاي راح يكون مختبرنا بالمعمل الدواعي بالقاعة اللي تكون مقابل البيت الحيواني سابقا. شكرا جزيلا للجميع.